السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم حبايبي في هذا الفيديو الجديد، الفيديو المختصر، الفيديو القصير، شو ما بدكم تسموه. هذا الفيديو بس مجرد انه اورجيكم على انواع الطيور اللي عندي، واورجيكم على الاكل اللي بعطيهم اياه للطيور. ترى الاكل ونظافة الاكل ونظافة المكان اللي بعطيهم فيه الاكل مهم كثير كثير. انا بصراحة حاليا شوي مشغول، فالمكان لازم انشر فيديو تنظيف كامل للمكان. رح تشوفوا ان شاء الله بالايام الجاية فيديو تنظيف للمكان كامل، وراح اشياء كثيرة ان شاء الله راح تعرفوها في الفيديو. راح اصور لكم كل شيء وان شاء الله ما اقصر عليكم، حتى راح استخدم اشياء ان شاء الله بتشوفوها في الفيديو وراح تعجبكم. بهذا الفيديو عندي انا انواع الحمام، يعني انواع الحمام اللي عندي انا. البوز الشامي، الزواج الزرق، البيض، السود، والاصفر بعد. الحمام التركي طبعا، حمام تركي عندي موجود بأقفاص ثانية. الحمام الصومالي الهزاز في عنا موجود بالفيديو، بتشوفوهم كلياتهم. في عنا كمان القلاب البني، في عنا القلاب الأصفر حكينا، في عنا الزواجل بشكل عام يعني موجود ألوان وأنواع كثيرة. في الزاجل اللي هو بسموه زاجل إنجليزي، في الزواجل المحلية اللي بنشوفها دائما ومعروفة عندنا. وفي عندي بعض أنواع الحمامات الثانية. في عندكم المسود الأسود، وفي عندي كمان طيور ثانية يعني مختلفة أشكالها وألوانها. طيور هجينة ممكن تشوفوا تقولوا هذا إيش الطير، تمام، بس الطير هذا يعني أنا كنت بحاول أهجن شيء على شيء. طلع عندي هذا الطير فبكون لونه غريب، لونه محروق، يعني يعتبر انه طير محروق يعني بسميه. في عندكم كمان ان شاء الله بالفيديو الجاي راح اشرح على فيديو طيرة كويتية على طير عفوا طيرة تركية على كويتي قلاب، تمام. الحمد لله رب العالمين عندهم إنتاج واحد حاليا، فرخ واحد إن شاء الله لساته صغير، يعني مو مبين علينا الإنتاج. وحتى أنا خايف يكون إنه في بيضة جاي في الغلط لمكان عشهم من جوز ثاني، لأنه بشرح إن شاء الله بهذا الموضوع. ما بدي أحرق لكم الفيديو الجاي عن هذا الجوز، إن شاء الله بنحكي بموضوع كامل عليهم. وهذا الفيديو قدامكم مشاهدة ممتعة، يعني اتفرجوا عليه. أهلا وسهلا فيكم، وإن شاء الله لنا لقاء آخر. لا تنسى اللايك والسبسكرايب وزورونا دائما، وأهلا وسهلا فيكم.